كنتمنى تكونوا كاملكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم في لاشين يوتيوب ديالي بيوتي باي ايمان. الا كنتو اول مره غتشوفوا لا فيديو ديالي ما تنساوش انكم تضغطوا على صابوني سبسكرايب زر الاشتراك وكذلك تفعلوا الجرس باش يوصلكم جميع الفيديوهات اللي كنحط في لاشين يوتيوب ديالي. اليوم ان شاء الله غنهضر على لي برودوي اللي كنستعمل في هاد لي موا الاخرين، وكنت بوستيت معكم في سناب شات وقلت لكم انني نجربهم في هذا الموضوع ديال رمضان. بالنسبه للبنات اللي ما عرفوش اللي ما كيعرفوش يعني لو سناب ديالي بنات، انا راه كنحط كلشي في لابا دانفو. في شاك فيديو كنحط لو سناب شات ديالي، لو لين ديال الانستغرام وكذلك لو جروب ديال الفيسبوك. كنتمنى انكم تمشيو تدخلوا باش يكون يعني في العلم ديالكم دائما الجديد اللي كنحط. اليوم كيف ما قلت لكم نهضر على لي برودوي اللي نقدر نقول عليهم توب ولي برودوي اللي غنقول عليهم فلوب واللي ما عمرني غناخذهم. اول برودوي غندوي لكم عليه اللي ديجا دويت لكم عليه هو ديال الشعر، لو شامبوان لو سوان وكذلك لو ديميلور. لا بروميير فوا فاش خديته كيف ما شفتوا انني لقيت برومو، لقيت لو سوان ولو شامبوان او ديميلور غير ب100 درهم. يعني هميزات كيكونوا عند ايفغوشي. في رمضان ملي مشيت ووريت لكم شنو خديت من ايفغوشي، كنت مشيت اصلا قبل لو شامبوان، لقيت يعني كان خاصني غير لو شامبوان، ولكن لقيت انهم دايرين برومو انهم الا خديتو شامبوان كيعطيوك لابري شامبوان يعني ديميلور غراتويت. لو شامبو اللي كنستخدم من ايفغوشي اللي هو هذا ديال لويل دو جوجوبا بوغ يعني لو شوفو لي شاز. ها هو لو برودوي وغزال بزاف، وهذا غنقول عليه طوب. استعملت بزاف ديال لي شامبوان مي حتى شي واحد ما لقيتش عليه راحتي، عكس هذا ديال ايفغوشي غزال بزاف. وانه لو سوان ديالو كذلك انه راه كيسواني لكم لو شوف ديالكم الا تبعتوه بالفعل انه غيعطيكم نتائج اللي زوينه. انا تبعته هذه 2 موا وفعلا غزال بزاف. لا برودوي اللي غندوي لكم عليها يعني واحد منظف ديال الوجه ديال شركه ماي واي اللي غير خسرت فيه فلوسي، لا هو لا لو فون دو تان ديالو. قالوا لك انه كيعالج الحبوب عكس انه كيهيج لك لابو ديالك، سورتو لابو سونسيبل يعني كتعرفوا داك الحبوب دغيا كيزيد يطلع. داكشي اللي وقع ليا في هذا البرودوي هذا ديال ماي واي اللي غنقول عليه فلوب خايب بزاف. كيف ما يقول لي بنات لا راه خصك تستعمليه مده 2 موا، انا استعملته راه 3 موا حتى 4 موا مي خايب بزاف. ما كيحيد حتى شي حب، ما كينشف حتى شي حاجه، ما كيدير حتى شي حاجه من غير انك تغسلي به وجهك. وكيف ما انا وجهي كيف ما قلت لكم لابو سيش لابو يا ربي يعني سميتها لابو لي سونسيبل، وعاد ما هيج ليا لابو ديالي وحبستو في الدقه لانني خفت انه يوقع لي شي مشكل في وجهي. لا هما نحبسو. اي برودوي كتستعملوه كتلقاو ان وجهكم كيضركم، الاحسن انكم تحبسوه ما تكملوش لو تريتمون ديالو حيت هذا اصلا ماشي طبي. ثالث برودوي اللي غندوي لكم عليه اللي هما هادو ديال لي بوان نوار. في الاول كنت خديت هذا، قالوا لك لا راه كاين واحد ما احسن منه اللي هو هذا. استعملتهم بجوج بهم. انا في كيكون فيا يعني الرؤوس السوداء كيكون فيا بزاف، مي هاد جوج ما كيحيدوا ليا حتى شي حاجه. هو كيبغي الناس اللي كيكون فيهم لي بوان نوار قليل، مي بالنسبه للناس اللي كيكونوا يعني بزاف البشره المعرضه لحب الشباب كيكون فيها يعني لي بوان نوار بزايد. داكشي علاش هاد لي برودوي فلوب بالنسبه للبنات اللي كيكون فيهم رؤوس سوداء بزاف. عكس انه ما كيحيدش الرؤوس السوداء وكيحيد الشعر. ما عرفتش واش هاد البرودوي بوغ لي بوان نوار ولا بوغ يعني كيزول الشعر. خديتهم ولكن ما كنستعملهمش، غير امتى كنستعملو غير الا كنت خارجه وبان لي ان اللي يعني فوقني في حرش كنقول علاش، لانني غير نديرو باش نحس داك الملمس فاش ندير الفون دو تا اولا فاش ندير لي كرون ديالي. هادشي نقدر نقول لكم على هاد لي دو برودوي اللي غندوي لكم لي من موراه. يعني بنات بزاف كيقولوا لي بغينا شي كرون سولير اللي كيحمي فعلا البشره يعني من اشعه ديال الشمس. انا كنستعمل وحده ديال افين اللي هي هذه كنستعملها تقريبا هذه مده ديال شي 9 شهور باش كنستعمل هاد لا مارك هذه ديال افين. غزاله بزاف فعلا انها كتحمي الوجه. كيف ما كتعرفوا انني الفتره فاش كنت كنبني كنت
شاك جور كنخرج، وهذه اللي كانت كتنفعني بزاف بزاف الشهور ما بقاش منها. ما قلت لكم انني يعني كنستعملها دائما، ما بقاش ليا فيها بزاف غير شويه. انا عندي هذه تانتي لابو ديالي يعني ما هي سمراء ما هي بيضاء، جات في الوسط. مي انا كيعجبني انني ندير هذه ديال تانتي على انني ندير انفيزيبل. يعني اون فوا كديري ديك انفيزيبل كيكون باين في وجهك انك درتي ليكرون، سورتو انه كيجي بحال الى مغبر. دابا غندوي لكم على واحد السبراي اللي كنت خديته من افون. كيف ما كتعرفوا ان الفيكساتور كاين ديال ماك غزال بزاف، يعني هذا كيفيكسي 100%. مي المشكل ديالو انه غالي. لقيت البديل ديالو في الشركه ديال افون، هذا ديال مارك غزال بزاف، يعني فعلا انه راه كيفيكسي. انا هذا كنت خديته قبل من رمضان، يعني بشي شهر ما عقلتش بزاف. مهم انا خديت هذا السبراي وفعلا انه كيفيكسي، يعني كيدير نفس الخدمه ديال ماك بنسبه واحد 60 حتى 70%. ورخيص الثمن ديالو، يعني في المتناول. ما وصلش، كنظن ما وصلش 40 درهم. انا خديته من واحد لافوندوز اللي هي صاحبتي كتبيع لا مارك افون. وفعلا انا كتجيب لك لا كوموند ديالك، يعني كتلقى معاك وكتعطيك لا كوموند ديالك فين ما كنتي. البنات الا كنتو بغيتو نحط لكم بوستي لكم لو لين ديال لو جروب ديالها، انا نبوستي لكم ان شاء الله. حطوا ليا في الكومونتير الا كنتو باغيين دي برودوي ديال افون. البرودوي اللي غندوي لكم عليه من موراه، كنت خديت من ايسونس جوج الحوايج، الماسكارا وكذلك خديت من عندهم الايلاينر. اش غنقول لكم، الماسكارا اللي خديت ها هي هذه من لا بوتيك ديال ايسونس اللي في مارجان. البنات غيقولوا ماشي اصليه، راها اصليه. مي بالنسبه لي انا عندي الشفار ديالي خفاف، ما كطلعهمش ليا بزاف. انا كان يعني بحال ما عطاوها يعني واحد لا فالور في الفيسبوك، مشيت حتى انا خديتها. هي زوينه وكتطلع الشفار، وفاش كديريها الشفار ما كيبقاوش معلكين، حيت خصك تمسحيها، حيت في الاول ديالها كتجيب لك الشفار معلكين. وفاش كديريها ملي كتنشف كدوزي يدك على شفار كتلقاوها انهم مرطبين، ماشي بحال لي دوطخ ماسكارا. مي بالنسبه لي انا الشتاء ديالها يعني عندي شفاري انهم يعني قلال وخفاف. انا هاد الشتاء هذه هي اللي ما جاتش معايا، عكس انه المحتوى ديالها غزال. انا كناخذ واحد الشتاء اخرى وهي باش كنخدم عينيا وكطلعهم مزيان. هذه غنقول طوب عليها علاش، يعني المحتوى ديالها غزال، واللي يعني اللي غيجي معاها بزاف، يعني اللي غيجي مع شفرها مزيان هما البنات اللي كيكون عندهم ما شاء الله الشفار يعني كبار وماشي خفاف، غطلع لهم الشفار ديالهم واو. البرودوي اللي غندوي من موراه اللي من ايسونس كذلك خديته لي تحت لي هو هذا الايلاينر. هذا ما عرفتش انا، هذا بعدا كتبين لك واتر بروف، هذا كاع ماشي واتر بروف. اون فوا راه غير تنسى تقيسي غير عينيك، يعني ماشي حتى تحكيها يديك عرق وحطيتي يديك راه مشى لك الايلاينر. ثاني حاجه ما بغاش يتفتح ليا، ما كيبغيش باقي يتفتح ليا، حيتاش كنت بنوريكم الفرشه ديالو، فرشه طويله و خايبه. انا بالنسبه ليا هذا الايلاينر عيان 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 بزاف، سواء يعني الشكل ديال الفرشه ديالو ولا المحتوى ديالو عيانين. كنفضل انني نستخدم واحد القلم ديال الايلاينر اللي هو هذا. كيف ما كتشوفوا هو عملي وزوين بزاف، وممكن انك ترسمي به سيرتو البنات اللي عاد بداو الايلاينر. مي الغلط ديالو انه دغيا كينشف، شوفوا لا بيغمونطاسيون ديالو يعني كتخرج كحله، مي دغيا كينشف. يعني انا هذه مده ما استعملتوش عاد عطاني ثاني هذا اللون هذا. كيف ما قلت لكم انا مازال ما لقيتش الايلاينر اللي ممكن انني نستخدمه ونقول واو. اللي كنتو كتشوفي لا فيديو عندك شي ايلاينر غزال خلي لي في الكومونتير باش حتى انا ناخذو لي البرودوي اللي غندوي من موراه، اللي هو واحد لاباز اللي ضروري قبل من اي فون دو تان يا باش كترطب الوجه كيسد لك لي بور. كنستعمل هذا البرايمر ديال ويت نويد غزال بزاف. بالنسبه للبنات ديال انزكان راكم غتلقاوه في بيلا كوزميتيك، كتجيب لي برودوي
ديال ايسونس، كذلك ديال ويت نوي، بزاف ديال لي مارك. كيف ما قلت لكم هذا البرايمر غزال بزاف. البنات اللي كانوا معايا في الجروب وكانوا يسولوني على البرايمر وعطيت لهم لو نون ديالو، ها هو الشكل ديالو في هذا لا فيديو هذا. كيف ما قلت لكم هذا البرايمر غزال بزاف، واخا هو قليل، فيه 25 ملل، مي كنديرو يعني فاش كنبغي فعلا انني ندير شي ميك اب اللي كيكون يعني تري شارجي سموكي، خارجه به لشي بلاصه نيت معروضه به اولا غادا شي عرس، كنستعمل هذا البرايمر هذا ديال ويت نويت احسن من ديال فلوغمار. انا استعمل ديال فلوغمار وما عجبنيش. هذا بالنسبه للبرايمر. حتى حاجه وحده غندوي لكم عليها، اللي هو واحد الكرايون اللي كيجي بلون بالنسبه للبنات اللي كيكون عينهم صغيره بحالي وكتبغي تكبر العين ديالها. ديما البنات كيكونوا عينهم صغيرهم انهم يتجنبوا انهم يكحلوا العين من الداخل حيتاش كتجي صغيره بزاف. الكرايون الابيض ديالي كنستعمل اللي هو هذا، راه غير تمحى ديال فلوغمار، غزال بزاف اي بيغمونتي. راه خطه وحده كيف ما كتشوفوا راهو بيغمونتي، يعني كديريه من الداخل ديال العين ديالك. بالنسبه للكرايون قلم بيض للعين انا كنستعمل هذا ديال فلوغمار وغزال بزاف. حاجه اللي غندوي لكم عليها كذلك واحد يعني واحد الاضاءه ديال دبالم. كيف ما شفتوا انني كناخذ بزاف من دبالم لانهم كيحطوا حاجه اللي شويه زوينه. كيف ما قلت لكم ديال البالم كانت خديت من عندهم يعني الاي شادو فاغا بوبيير. انا خديت من عندهم هاد البودره المضغوطه، هاد لو هايلايت غزال بزاف بزاف. اللي مهم انه يعني فعلا بيغمونتي. انا ندير السواتش قدامكم اهو يبان لكم انه كما قلت لكم ان لي برودوي دائما ديال البالم كيكونوا بيغمونتي. اخر حاجه غندوي لكم عليها هو واحد العكر اللي غزال بزاف، اللي يقدر يبان لكم انا كنديرو بزاف لا كولور ديالو غزاله بزاف. كيجي داك النيود اللي هو هذا ديال كات اللي تا هو كندار البوز في الفيسبوك وفعلا انه غزال بزاف. انا كنصحكم انكم تاخذوا لا ريفيرونس ديالو 217 وما غاليش، كنظن شي 7 دراهم اولا 8 دراهم. انا غندير لكم لو سواتش باش تشوفوا لا كولور اللي كندوي لكم عليها. ما قلت لكم لا كولور اللي كندوي معاها اللي هي هذه غزال. كيف ما قلت لكم غزال بزاف بزاف بزاف. هذا اللون هذا نيود اللي كيعجبوني انا لي كولور اللي كيكونوا هكذايا نيود اللي ما كيكونوش فلاشي وباينين بزاف اولا بغيون. انا ما كيعجبونيش في لي ليبر ديالي، داكشي علاش كنحاول كناخذ هاد لي كولور اللي كيكونوا بحال هذا الشكل نيود وكيجيو في لي ليبس ديالك كيجيو يعني فيهم واحد لو شارم وغزالين بزاف. هادو هما لي برودوي اللي جربت في هاد لو موا دو رمضان. كنتمنى ان لا فيديو تكون نالت الاستحسان ديالكم، وكذلك لي فيديوهات اللي كنحط في لاشين ديالي يكونوا كاينين الاستحسان ديالكم. هنايا غنسالي لا فيديو ديالي على امل اللقاء بكم في فيديو جديد او فلوق جديد على القناه ديالي دائما بيوتي باي ايمان، ونتلاقاو مره اخرى.